السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة في كورة مع المصري. عنوان حلقتنا النهاردة: لا تعايرني ولا عايرك، ده الهم طايلني وطايلك. ده حال جمهور الأهلي والزمالك. شفنا امبارح مباراتي النادي الأهلي أمام سموحة ونادي الزمالك أمام المقاولين العرب. شفنا امبارح سوء الأداء اللي موجود فيه نادي الأهلي ونادي الزمالك، واتكلمت قبل كده في حلقات كتير وقلت ان الاهلي والزمالك مستواهم وحش، وبالمستوى ده مش هينفعوا في افريقيا، وبالمستوى ده مفيش كوره في مصر. اتاكد كلامي امبارح في المباراتين، بدايه من مباراه نادي الزمالك ونادي المقاولين العرب. جدو فريرا احلى تخريف، احلى شغل، قدم هديه لجدو كولر، قال له خد يا باشا نقطتين اهم وتقدم باربع نقط. رد عليه جدو كولر قال له ربنا ما يحصل، انا ما بقبلش هدايا من حد، خليهم لك، نفضل زي ما احنا على فرق الاتنين بونت. ده اللي حصل امبارح. نادي الزمالك نزل، نادي المقاولين بصراحة عمل مباراة العمر قدام نادي الزمالك امبارح، ونادي المقاولين كان يقدر يكسب نادي الزمالك امبارح، بس للأسف ما عندهمش اللي يخلص. يعني المقاولين ما عندهمش اللي يخلص قدام الجول. بعد مباراة الزمالك والمقاولين قلنا اكيد طبعا النادي الاهلي هينتهز الفرصة دي وتعثر نادي الزمالك، والمفروض ان النادي الاهلي ينزل يكسب سموحة، وضع طبيعي. فجينا كلنا بأداء النادي الاهلي. بقالي اكتر من اسبوعين بقول يا جماعة الاهلي في خطر، يا جماعة الاهلي في خطر. الاهلي مستواه وحش، اداء دفاعي وحش، مفيش خطة في الملعب، مفيش شخصية لمارسيل كولر، وده اللي حصل امبارح. نادي سموحة كان يقدر يكسب النادي الاهلي امبارح مستريح. النادي الاهلي طوال المباراة مفيش الا فرصة واحدة، لولا الشناوي امبارح كان النادي الاهلي خرج بفضيحة. طيب وبعدين يلي المفروض انتوا صفوة لعيبة منتخب مصر. انا هنا بتكلم عن النادي الاهلي ونادي الزمالك. ازاي المستوى ده لما نادي غزل المحلة لو ما عندوش معلش ربع ايه ده، 1/10 من ميزانية الاهلي او ميزانية الزمالك، وبالرغم من كده خامس الدوري وبيعمل اداء احسن من الاهلي والزمالك. نادي الاتحاد السكندري نفس النظام في المربع الذهبي وبيعمل اداء احسن من الاهلي والزمالك، واللعيب في الاتحاد او في المحله او في اي نادي تاني ما بياخدش 1/10 من اللي بياخده لعيبه الاهلي والزمالك. انتوا بتاخدوا ملايين يا باشا، اللعيبه دي بتاخد ملايين. اللعيبه دي المفروض ان هي صفوه اللعيبه، اقل لعيب فيهم بياخد 30 و40 مليون. انتوا فين؟ هنفضل لحد امتى نقول للاهلي والزمالك وحشين؟ هل انتوا مستواكوا ده هتعملوا حاجه في دوري ابطال افريقيا؟ لو الاهلي والزمالك فضلوا على الوضع ده يا جماعه، انا بقولها لكم من دلوقتي، الفرقتين هيبقوا حصاله افريقيا. الفرقتين هيطلعوا حصاله. الاهلي في مجموعته اللي فيها صن داونز والهلال والقطن الكاميروني، والزمالك في مجموعته اللي فيها الترجي وشباب بلوزداد والمريخ السوداني. بالوضع اللي هم فيه ده والله هيطلعوا حصاله. اللعيبه دي مالها؟ الادارات الفنيه جوزوالدو فيريرا ومارسيل كولر، انتوا بتعملوا ايه؟ طب احنا عارفين ان انتوا عواجيز، عارفين ان انتوا خلاص يعني معلش، يعني بينكم وبين القبر خلاص. انتوا بتعملوا ايه؟ انتوا فين؟ ايه التخريف ده؟ ده الواحد من بعد كاس العالم والله العظيم كره الكوره. والله كلنا كرهنا الكوره، كرهونا في الكوره. وبعيد تاني للمره المليون، مستنيين ان منتخب مصر يعمل حاجه بالمستوى ده؟ فين منتخب مصر بقى؟ لما لعيبه الاهلي والزمالك اللي هم اساسا نواه منتخب مصر، احنا ما عندناش الا حوالي 5 أو 6 محترفين، والباقي كله من الاهلي والزمالك يا باشا. الباقي كله من الاهلي والزمالك. يوم ما بياخد مثلا 2 أو 3 لعيبه من انديه تانية، اللي هو مثلا زي محمود حماده من فاركو مش عارف ايه، هو ده اخرنا. اللعيبه دي كلها من اهلي وزمالك. ازاي هنستنى من منتخب مصر انه يعمل حاجه بالوضع ده وبالمستوى ده؟ لازم تفوقوا، لازم تعرفوا ان وراكم جمهور. جمهور الاهلي والزمالك امبارح محروق دمهم، الجمهور المصري كله.
سواء انتمائه للاهلي او انتمائه للزمالك. انتوا هتفوقوا امتى؟ وليه بتعملوا كده؟ وفين الرجوله والاداء في الملعب؟ اقسم بالله انا لو مكان اداره الاهلي او اداره الزمالك، غرامات فوريه ومفيش صرف مستحقات ولا في اي حاجه لغايه ما اللعيبه دي تفوق. نادي الزمالك على اساس ان هم بيقولوا يعني ما بياخدوش فلوس وان هم عندهم مشاكل والكلام ده ماشي. طب النادي الاهلي، طب فين لعيبه الاهلي؟ لازم غرامات. اللعيبه دي ما تلعبش، اللعيبه دي تركن شويه. يجيبوا بقى لعيبه رجاله يعرفوا يعني ايه المسؤوليه ويعني ايه الناس ويعني ايه الجمهور ويعني ايه اللي الناس دي يتحرق دمها. هنفضل كده لحد امتى؟ من اول الدوري عمالين نقول الاهلي والزمالك وحشين، خاصة كمان بعد التوقف الدولي اللي حصل في مباراة مصر وبلجيكا وكأس العالم والكلام ده، عمالين نقول الاهلي والزمالك يا جماعة فيهم مشكلة، اداء الاهلي والزمالك وحش، تخريف من المديرين الفنيين. وقلت لكم الحلقة اللي فاتت يا جماعة الاهلي والزمالك هيقعوا كتير، وفعلا ده حصل. والفترة الجاية بالوضع ده الاهلي والزمالك هيقعوا كتير في تعادلات بقى، خساير، الكلام ده كله. ومش باين نلاقي بس فيوتشر بقى ركبت الدوري خلاص وبقت مركز اول، او بيراميدز بقى او الاتحاد. عادي جدا على فكره السنه دي، لان مستوى الاهلي والزمالك وحش. مستوى الاهلي والزمالك ما ياخدوش ولا بطوله السنه دي. عشان نبقى صراحه كده مع بعض، الاهلي والزمالك مش هياخدوا ولا بطوله السنه دي طول ما هو يعني معلش انا يعني اسف في اللفظ، طول ما القرف ده في الملعب. دول مش رجاله، دي مش لعيبه رجاله. حاجه بجد تحرق الدم، سواء من لعيبه الاهلي او من لعيبه الزمالك. اللعيبه دي لو ما فاقتش والله العظيم انتوا بناقصكم تلعبوا في الناديين، لان الاهلي والزمالك اسمين كبار. خلينا صراحه، انا اهلاوي، نادي الزمالك برضه نادي كبير، ونادي الاهلي نادي كبير. ما ينفعش اللي بيحصل ده بسبب شويه لعيبه كسر وادارات فنيه كسر. اداره فنيه كسر في الناديين سواء فيريرا او كولر، ولاعيبه كسر. اللعيبه بتاخد ملايين وخلاص يا باشا ومريحين دماغهم. مش مشكله بقى الجمهور بقى يطق يموت بقى يتفلقوا، مش مشكله، مش فارقه معانا. مفيش روح. كل لعيب نازل مفكر نفسه ان هو مش عارف ايه. ايه ده؟ ايه ده؟ انتوا مين اصلا؟ انتوا عملتوا ايه اساسا؟ انتوا عملتوا ايه؟ اخدتوا ايه مع منتخب مصر؟ انتوا اخدتوا ايه مع منتخب مصر؟ امال بقى منتخب المغرب يعمل ايه؟ لعيبه منتخب المغرب بقى اللي واخده رابع عالم دي يعملوا ايه؟ ده على كده بقى لعيبه المغرب دي اقسم بالله ما يلعبوا بطوله افريقيا تاني، ما يدخلوش افريقيا بقى. يقول لك بس يا باشا احنا خدنا رابع عالم، احنا كده تمام، جبرت. كده يا جماعه نكون وصلنا لنهايه حلقتنا. اتمنى ان تكون الحلقه عجبت حضراتكم. متنسوش الدعم والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.